السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شهيوات سهلة وسريعة. اليوم إن شاء الله بحول الله غادي نقدم لكم بريوش الوردة. كيجي زوين، كيجي رائع، كيجي هشيش وخفيف، وكيجي بحال كيفاش سميتو بلاتي نقول لكم. المهم شنو كنحتاجو نص كيلو ديال الفورص، كنحتاجو 2 معالق الحليب بودر، 2 معالق سنيده، 2 معالق الخميره ولا معلقه ونص، وواحد شويه د الملحه. بالنسبه للخميره على حساب الجو، الا كان الجو بارد كنحتاجو شويه بزيت، الا كان الجو سخون كنحتاجو قل. كنخويوهم كاملين. كنحتاجو هنا واحد الفاني، سكر فاني، ولا الا كانت عندكم ديك الفاني بودر كيجي رائع احسن. كنحتاجو بيكين باودر ولا الخماره. هنا عندي 15 غرام، ثمن 2 صافي. وكنحتاجو واحد نص كاس ديال الزيت اللي ثمنه 4 معالق كبار. كنخويوهم هكا. دابا شنو غادي ندير؟ هاد المكونات كلهم غادي نديوهم يتعجنوا بماء دافي. الماء بالنسبه للماء غادي ياخذ لكم 2 كيسان كبار، كل واحد على حساب النوعيه ديال الطحين اللي عنده. المهم غادي نديوهم يتعجنوا بماء دافي، وحيت يتسالى العجين ديالهم غادي نعاود نرجع لكم. من بعد ما كتعجن العجينه مزيان كتكون خفيفه، شنو كندير؟ كنغطيها ونخليها تخمر حتى كتخمر وتصيب ضعف الحجم ديالها. عاد كنرجع لها عاوتاني. من بعد ما كتخمر لنا مزيان كنهبطوا لها ديك الخميره ديالها وكنحطوها فوق من واحد الطابله ولا البوطاجي ولا المهم اللي لقينا، كنحطوها فوق منه وكنحلوها. حنا هاد النهار غادي نديروها على شكل شناك. من الاحسن تكون شي بلاصه واسعه باش تلقاو راحتكم في الخدمه معاها. هكا فانا كل ما حليتها كل ما كتجي زوينه. هكا نحاول نحيد واحد شويه. هكا مزيان كيف ما كتشوفوا انا حليتها مزيان بواحد الطريقه رقيقه. صافي. وكنحاول دائما هاد التالي هذا يكون على شكل مستطيل هكا مزيان. دابا شنو كنحتاجو؟ غادي نحتاجو لا كريم باتيسير. كنخويوها. بالنسبه لا كريم باتيسير غادي تلقاو الرابط ديالها لتحت، غتلقاو الرابط ديالها لتحت في صندوق الوصف. هكا كندهنها كامله. هي غادي تجي هاد البريوش هادي غادي تجي على شكل شناك، ولكن انا ما غاديش ندير فيها الزبيب حيت الزبيب ما كيعجبنيش.
كما كتشوفوا كندهنها كامله. صافي. تقدروا في هذه المرحله هذه تطلقوا عليها شويه ديال الكركاع ولا شويه ديال النوا ولا شويه ديال الزبيب ولا شويه ديال الشكلاط ولا شويه البيستاج اللي بغيتو. صافي. بقات لواحد البلاصه خاصها تدهن. صافي. انا دابا دهنت كامل. شنو كندير؟ كنطوي هكا، كنحاول نطويها فهي كتجي خفيفه بزاف. كتبان لكم مزيان. كيف ما شفتوا من بعد ما لويناها كامله كنكونوا موجدين واحد الطبسيل فيه مدهون بالزيت ومرشوش بشويه ديال الطحين ولا مدهون بالزيت وفيه بابي ديال الفران. نقدو نقسمو بالموس ونقدو نقسمو بالخيط. انا غادي نقسم بالخيط. علاش؟ حيت الخيط كيجي اسهل. هكا ونفس القياس كنحاول ناخدو هكا اصلا نفس القياس كنحاول ناخدو. بانت لكم؟ عاوتاني نفس القياس كنحاول ناخدو. نقدر نحط هذه هنا. جاني نفس القياس. هاكي كنديرو كنشدو الخيط هكا وكنطويو. وكنشدو هادو وكنحطوهم بواحد القنت ولكن بواحد المسافه بعيده شويه، ماشي بعيد على شي. هكا نعاود لكم التقطاع. انا غير بغيت نوريكم مخصوش يدخل لكم في وسط العجين الخيط. صافي. كنحاول نحيدو من حدا العجينه. كنجي لهنا كي بحال غادي صافي كيتقطع لنا. شوف كي كتجي. وكنحط مسافه بعيده على الاخرى. مسافه بعيده على الاخرى. المهم غادي نكمل هاد الصينيه كامله ونعاود نرجع لكم. سمحوا لي، فانا كنت دايرها في واحد الطبسيل هكا ولكن حيت استفتهم جاوني واسعين، جاني الفراغ بيناتهم كبار، اذا اللاطه كانت عندي كبيره وبدلتهم لهنا. هذا كيتحل كنحلوه وكيبقى غير الطبسيل لتحت. المهم هكا غادي نخليهم يخمروا. غادي نغطيهم ونخليهم يخمروا تماما حتى كيتضاعف الحجم ديالهم. وديك الساعات كندهنوهم بشويه ديال البيض وكندخلهم للفران. وبالنسبه لهادو اللي بقاو لي فانا غادي نديرهم على شكل فردي وغادي نطيبهم، ما غاديش يضيعوا لي. من بعد ما كتخمر لي شوفوا كي طلعت، كنشد بياض البيض ودايره معاه واحد شويه د الخل. داك بياض البيض هو اللي بقى لي باش صوبت لا كريم باتيسير. وكنقبض
كنحاول نديرها غير الجهه ديال العجين، ما كندهنش جهه د لا كريم باتيسير. وفي هاد الاثناء هادو راني شاعله الفران كيسخن، كنخليه يسخن مزيان. في هاد الاثناء هادو راني مسخنه الفران مزيان، كنخليه يسخن مزيان وكنخشي فيه هاد البريوش. كيف ما كتشوفوا البريوش ديالنا وجدات، بريوش شنيك كتجي رائعه، كتجي لذيذه بزاف، كتجي زوينه، وكتجي حتى العلو كيجي عالي. شوف هذا غير شويه الطحين اللي دهنت فيه. كيف العاده ما تنساوش تشاركوا معايا في لاشين ديالي، ما تنساوش جيم كومونتير، وشكرا لكم على التتبع. رائعه بزاف، شكرا لكم.